Par le fait que le gouvernement français doit rejeter tout appui à ce régime, à cet homme qui ont comploté contre la Révolution et qui ont aboli la constitution démocratique de facto. La France démocratique ne peut pas être en aucune façon à côté d'un régime dictatorial. C'est l'intérêt de la France et l'intérêt de la Tunisie que ce coup d'État raté se termine le plus rapidement possible. J'appelle nos amis français à faire tout ce qui est en leur pouvoir, justement pour que cette parenthèse soit fermée et pour que la Constitution soit remise en selle et que le gouvernement et que le Parlement revienne à la charge. اخر ما قالوا ادعو اخواتنا، اصحابنا، اصدقائنا الفرنسيس باش يعملوا كل ما في وسعهم حتى يغلق هذا القوس. هنا القوس هو bien sûr اجراءات ما بعد 25 جويليا، وصفها بالانقلاب، بالديكتاتوريه وغيره. هذه الجملة الاثقل في كلام منصف المرزوقي. اتهم بالخيانه، دعوات لمحاسبته، الحرمان من الجواز الدبلوماسي، من اجرته الشهرية كرئيس سابق للبلاد التونسية. العدد المنصف المرزوقي، ونبدا بك برهان، 4 على 10، يلا، في ماذا أخطأ؟ وهل اليوم يلزم يتحاسب؟ لأنه زاد رئيس سابق عنده الثقل نتاعو كي يخرج يتكلم وكي يدعو ناس باش تتدخل في تونس مهما كانت مشاكلنا هنا في تونس. اخطا بالطبيعه، وفي نهاية الامر الرئيس المرزوقي عبارة على واحد حط صبعه في عينه. تبعت انا التجمهر اللي تعمل، التوانسة المعارضين للاجراءات 25 جويليا في باريس. الرئيس مرزوقي خذا الكلمة ضمن الناس اللي تكلموا وتدخلوا، خذا كلمة على الاول بالعربيه، خاطب الجمهور الحاضر اللي اغلبيته من التوانسه، ومن بعد ما فهمتش علاش الميكرو بدل، عمل كلمة خاصة للفرنسيس، وكان المسالة هذه هي شان فرنسي في حين انها شان تونسي محض. فهمتش الكلمه، وبعد يحكي بالسوري، قال انا فرانكوفون بل francophile، وانا راني معناها مع فرنسا وثقافة فرنسا، وهذاك علاه فرنسا الديمقراطية يلزمها تكون معنا مش مع قيس سعيد. مهما كانت المبررات، رانا عندنا حساسية خاصه، الشيء هذا مازالوا ما فهموهش في الحكاية هذه، في التدخل الاجنبي. التدخل الاجنبي هو اللي باش يقوي الطرف اللي التدخل باش يجي ضده، راهو ما يجيش، راهو. هو اصلا متهم به المرزوقي من اللي كان. على فكره، خلينا نكون واضح زاده، هذا في الكلام، حتى لو كان الممارسة تحت الطاولة كلهم وجميعهم مع التدخل الاجنبي. توا احنا كل عام من 25 جويلية حتى توا نتبعوا، يهبط بلاغ من الكونغرس الامريكي اللي ضد قيس سعيد، واغزروا الخارجية الامريكية ايش قالت، واغزروا كذا. انصار قيس سعيد في عوض يقول لهم فرحانين بالتدخل الاجنبي يناقشوا فيهم، لا لا، الامريكان مع الرئيس، ايه الامريكان قالوا وزير اول، ما قالوش رئيس حكومه، معناها الامريكان مع الرئيس، وزوز يحبوا على الدعم الاجنبي في الحكاية هذه. يا اولادي، يلزمنا في الجانب هذايا، هذاك عليه نقول نلقاو الحل الداخلي، نلقاو الحل الداخلي، لانه قصة تونس راهو اذا كان ما يقفولاش ناسها وبالحوار والحوار فقط يلقاو حل، راه القضية التونسية ستدول وقتها باش نوليو. ما خليني في المرزوقي، مش نحكي على مواطن عادي، على رئيس سابق. برهان، معناها الخطورة غادي، وهو اصلا كي كان رئيس متهم بلعب دور لاجنده قطريه، تركيه، غيره وكذا. اليوم تمشي لفرنسا وتحكي بالطريقة هذه. التخلويض بعينه، التخلويض بعينه. للاسف السيد المرزوقي ما شدش لسانه في الجانب هذايا. فرنسا تتدخل، ايش باش تعمل؟ باش لهنا باش تقف مع زيد ضد عمر، لا حشنا فيها تقف مع قيس سعيد ضد معارضيه، لا تقف مع معارضي قيس سعيد ضد قيس.